عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني اخواتي في الله، وصلني من اليوم منتوج جديد قررت ان اعمل عليه فيديو اللي هو كيبورد جيمنج ولا كلافي جيمر. دونك هذا هو وصلني يعني على مدة 3 ايام فهو وصلني. الور كي وصلني قلت نخليه بنديرو عليه فيديو انبوكسينج. تابعوا معنا هذا الفيديو ان شاء الله في حلقة اليوم. Over your soul, we're gonna take back everything and lose it all. إذا نبدأ على بركة الله. نقوم بنزع الغلاف هذا. إذا ها هي الصورة الأوضح، ها هي الصورة لهذا الكيبورد. إذا اسم الكيبورد keyboardK-100، يعني شبه احترافي اخواني. سأضع لكم رابط شرائه اسفل الفيديو مع السعر طبعا. نقوم بفتحه من هنا سبورتس جيمنج جير، ونقوم هكذا. إذا هنا لدينا القطعة المسند التي نضع عليها أيدينا عندما كنا نلعب هكذا، هذه الطريقة هكذا. هذه هي نضعها جانبا. هذه القطعة الأساسية طبعا، هذه هي اللوحة والكيبورد. ثقيلة نوعا ما إخواني، سوف أحاول يعني نضعها جانبا، سوف نتطرق إليها مجددا في الحين. هذه يعني ملصقات نلصقها في الكلافي، وهذا كتيب فيه سيريال كود تاكتيفي في الابليكاسيون. الور نعود يعني الى الكيبورد، نرى ما فيه من اشياء. ها هو الكيبورد، هذا الكابل USB كيبل ما تأتي معه هذه القطعة للحماية. هذه القطعة للحماية هكذا. ننزع الغلاف. إذن ها هو الكيبورد شبه الميكانيكي والذي يعمل بتقنية أنتي غوستينج، الذي ستتمكنك من خبرة جيدة في اللعب، تعطيك إمكانيات أفضل في اللعب، أفضل يعني من الكيبورد العادي. وفيه 7 ألوان في الباك جراوند، يعني تشتغل تحت الأضواء، تحت هذه الأشياء، يعني تحت الأزرار يأتي الضوء. سوف نتطرق في الحين ونركبه ونجربه ونرى ماذا سوف يفعل. Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away, but I'm here to stay. No, you can't get to me. And